باي باي يا الرقراقي. رسميا تعيين محمد وهبي مدير فني لأسود الأطلس في كأس العالم 2026 خليفة لوليد الرقراقي، بحضور رئيس الجامعة الملكية المغربية فوزي لقجع، وأمام أنظار المدرب السابق لأسود الأطلس وليد الرقراقي. تم رسميا الإعلان عن المدرب الجديد محمد وهبي. شنو إحساسك يا الرقراقي في اللحظة هذه؟ والسؤال هوني، هل محمد وهبي قادر على تحطيم الإنجاز التاريخي لوليد الرقراقي مع المنتخب المغربي بالوصول إلى نصف نهائي كأس العالم بقطر، والوصول المرة هذه لنهائي كأس العالم؟ اكتبونا في التعليقات. وبربي المقارنات السخيفة نحيوها. ايش كون خير محمد وهبي ولا طارق السكتيبي؟ المدربين في اخر عام اثبتوا انهم مدربين من طراز عالم. واحد جاب كوب داراب، الاخر جاب كوب دوموند اقل من 20 سنة. يعني مدربين توب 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 توب، خير من الرقراقي. حاليا ينجموا يفيدوا منتخب المغربي اكثر من الرقراقي. انا شخصيا نفضل الاثنين وما نفرقش بيناتهم، وانتم اكتبونا في التعليقات شكون كنت تتمنى تشوفوا مدرب للمنتخب المغربي.